السلام عليكم. عندي رياضيات أول متوسط، صفحة 97، السؤال السادس والثامن. السؤال السادس: ما هو المجسم الذي يبعد جميع نقاطه عن مركزه بنفس المسافة ولا يوجد له أوجه ولا قاعدة ولا رؤوس؟ أكو عندنا اختيارات: اسطوانة والدائرة والهرم والكرة. اكو من هذني مجسم ما بي لا شكل، يعني ما بي لا وجه ولا قاعدة ولا رؤوس. من هي؟ اللي هي الدائرة، القصد الكرة. الدائرة تعتبر شكل، بس بالسؤال مجسم، جسم يعني مجسم، فنقول الكرة عبارة عن جسم أو مجسم. وهاي الكرة هياتها، هاي الكرة، وهاي نقاط، هاي اسم هاي نقاط بالخارج، والمركز هاي المركز بالنص. إذا ما بيها بس مجرد دائرة، قوس من هنا وقوس من هنا، يسموها نقاط، وبالنص المركز. ما بيها لا أوجه، ما بيها وجه، ولا بيها رؤوس، ولا بيها قاعدة. إذا هي الكرة. الجواب هو حرف D. السؤال الثامن: عند أوجه المنشور الخماسي. المنشور هذا منشور خماسي، رسمت لكم إياه خماسي. يعني شنو خماسي؟ القاعدة مالته 5 أضلاع، 5 حروف، يعني 5 حروف، 1 2 3 4 5، هذا هماتين 5. احنا بصورة عامة لازم نحفظه. الخماسي ايش قد الاوجه مالته نحسبها. هذا 1، هذا كله 1، هذا 1، هذا 2، هذا 3، من هنا لهنا 3، ومن هنا لهنا ايش قد؟ 3. بعد هذا اللي ورا 4، وهذا اللي ورا ايش قد؟ انا 5، 5، والقاعدة 6، والقاعدة جوا 7. إذا 7 أوجه. إذا الجواب هو A. إذا الجواب هو A. الجواب A. وشكرا.